السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده ان شاء الله معانا حلقه جديده من مطبخي احلى من حياتي. النهارده فيديو ان شاء الله يتكلم على ايه؟ على عمل الرز بلبن. ان شاء الله هنعمل الرز بلبن النهارده بكل تكاته وافكاره وايه واسراره. يا رب يعجبكم. عجبكم ان شاء الله عاوزه منكم لايك واشتراك في القناه. ويلا بينا بقى اقول لكم على المقادير. المقادير: معانا رز، معانا جوز الهند، معانا زبيب، معانا نشا، معانا فانيليا، معانا سكر. يلا بينا على عمل طريقه الايه؟ الرز بلبن. ودلوقتي معانا رز، طبق رز عباره عن كوبايتين او 3، لا هناخد منه بس كوبايه. كيلو اللبن بياخد ايه؟ كوبايه رز. انا عامله عن نفسي هنعمل النهارده بس كيلو لبن هياخد كوبايه رز. ماشي يا جماعه؟ كوبايه رز مسح، مش اكتر ولا اقل. يلا بينا على عمل الرز. ودلوقتي يا حبايبي ولعت على اللبن. لبن كيلو لبن فلاحي قدام منكم وهينغلي، واول ما ينغلي هنزل عليه بالرز. كوبايه الرز اللي انا غسلتها كويس جدا مره واثنين وثلاثه. يا حبايبي اللبن بدا يفور اهو، لبن بدا يغلي. هنزل عليه كوبايه الرز، وابدا اقلب. انا عايزه اللبن يشرب من ايه؟ من الرز. الرز يشرب من اللبن. ليه بقى؟ لان في ناس تانية بتحب تمسك الرز تغليه على النار وتستنى ما تصفيه وبعدين تضيفه للبن. لا، انا عايزه الرز نفسه، حبايه الرز ايه؟ تشرب من اللبن. هسيبه كده 10 دقايق، هطفي على النار واسيب الرز يشرب من اللبن عشان الحبايه تنفش وتشرب من ايه؟ من اللبن. هو طعمه فعلا رز بلبن. دلوقتي بقى اول ما الرز الحبايه نفشت وشربت ما شاء الله من اللبن، دلوقتي هنزل عليه بمعلقتين نشا، معلقتين كبار نشا، علشان الرز بتاعي يربط ازاي بقى؟ يعني ايه يربط؟ يعني الحبايه تبقى ما شاء الله شاربه من النشا وشاربه من اللبن، وتبقى الحبايه لها ايه؟ زي تقل الكريمه كده. ماشي؟ دلوقتي شوف اهي الحبايه بدات ما شاء الله تتقل. اول ما نبدا تتقل انزل عليها السكر. انا معايا دلوقتي 4 معالق او 5 حسب الرغبه. بتحبي السكر كتير في الرز بلبن هتزودي ب6 معالق، بتحبيه مظبوط هيبقى ايه؟ 4 معالق. او السكر نزلته، هقلب مره في الثانيه حتى انك تقلبي كده عشان ما يقدر الله ما يشطش من تحت، او الحبايه ما تبقاش ايه؟ ماسكه ببعضها وحلوه. معاكم التقليبه. اول ما الرز بلبن بدا يغلي اهو ويتقل معايا، هنزل عليه الفانيليا، باكو فانيليا او 2 حسب الرغبه. خليت الفانيليا في الاخر علشان ياخد الطعم والريحه الحلوه. وبعد كده دقيقه او 2 وهبدا ايه؟ انزل في اطباق في الفرن. هتتعمل في الفرن يتحمر، واطباق عاديه. لا يعني ايه يتحمر؟ يعني ياخد وش بس تحت الشوايه او في الفرن ايه؟ من النار العاديه. يلا بينا. دلوقتي اهو الرز بلبن ما شاء الله خلص، استوى وشرب النشا وشرب السكر وما شاء الله على طعمه. دلوقتي بقى هغرف يعني ايه؟ بالكبشه كده واحط في الاطباق دي يا جماعه اسمها رز بلبن. اطباق رز بلبن بتنباع فين؟ عند العطار او ملتزمات الايه؟ البيت. ملتزمات البيت عند العطار يا اما ملتزمات. وبسيط. دلوقتي حامله كل الاطباق وارجع لكم. دلوقتي بقى يا حبايبي انا مليت الاطباق كلها ايه؟ رز بلبن، علشان ان شاء الله هدخل على ايه؟ واديها الفرن تحمر والشاي يحمر. اهو بحط لها دلوقتي جوز الهند كلها، هتبقى ايه؟ متفرق عليها جوز الهند ومعاها الزبيب. اهو يا حبايبي قدام منكم جوز الهند ترش على وش الايه؟ الطبق. يلا بينا بقى على الايه؟ الفرن يا حبايبي. رز بلبن ما شاء الله قدامكم هيحمر ان شاء الله. مش شروط الفرن العادي مصر، عشان البوتاجاز دلوقتي حاليا مش شغال. بحمر وشه على الشوارع. حاجه اسمها شوارع، دي شروقه ودي شروقه. ماشي؟ ودلوقتي يا حبايبي بعد ما عملنا الرز بلبن وحمرناه في الفرن، دلوقتي بقى 100 100. يلا بينا بقى اتفضلوا معانا.